أبا الفضل يا فارسا لا يلين تذل المنايا ولا تستكين أبا الفضل يا فارسا لا يلين تذل المنايا ولا تستكين فأنت الحسام وأنت اللواء وأنت الثبات وأنت العباء وقد كنت جيش الفدى للحسين للحسين تفانى أبوك لنصر النبي وذيل فتى شاهد في السنين وأنت نظرت بعين الوصي وآطيت للدين في الطفعين ففاضت علينا تبل الصدى وتروي العطاش بكأس معين أيا بدر هاشي مليث العرين سلام عليك من المؤمنين سلام عليك من المؤمنين فأنت المحام وأنت الرجاء وأنت المعين وأنت العطاء وقد كنت جيش الفدى للحسين وما زلت تروي جموع الجهاد بكأس الإباء بكلت اليدين فيمنى كمست مياه الفرات ففاض الفرات بجهود اليمين ويسرى كهزت لواء الثبات فدكت بها زمار المعتدين يمينك تسقي به المتقين شمالك يبطيش بالمجرمين يمينك تسقي به المتقين شمالك يبطيش بالمجرمين فأنت المزمجير عند اللقاء وأنت المنايا وأنت البلاء فأنت المزمجير وقد كنت جيش الفدى للحسين ورثت الفضائل والمكرمات وسك الأخوة سر مبين فأنت لسبط الهدى في الطفوف كحي دارة للنبي الأمين ولولا القضى ما رما كردى بسهم أصاب به المسلمين سموت وأنت من المهتدين ورحت وأنت من المخلصين من الأولياء ورثت الإخاء وما زلت تعطي دروس الوفاء من الأولياء ورثت الإخاء وما زلت تعطي دروس الوفاء وقد كنت جيش الفدى للحسين وقد كنت جيش الفدى للحسين وقفت على النهر رغم الضمى تنادي بصدق إمامي حسين أيا نفسهني إذا ما هوى سليل الأئمة والمرسلين ورتلت بالرمح والمرحفات أنا شيد إيثار أهل اليقين بذلت وما كنت يوما ظنين وعن باب جودك حاتم أين حتفت فضج الملاوى الفضاء وموج الفرات يعيد الندى وقد كنت جيش الفدى للحسين دخلت الفرات بموج الحياة أفضت عليه ندى الأكرمين وأصبح عذبا لأنك أنت تطل عليه بفيض الوتين تضوى منك نسيم العبا وأنت إليه من المحسنين لجودك يبقى الفرات مدين وأنت لوجه الصباح جبين ورمحوك ينزيل غيث السماء وعينك تسقي ثراك أربلا وعينك تسقي ثراك أربلا وقد